اخوان، السلام عليكم. في هذا الفيديو الجديد، هذا الفيديو اللي غادي نكتشفوا فيه المملكه ديال الزبرة. اذا كما كتشوفوا اخوتي، هذا كاج كبير واللي كيسميوه المسرح. حنا خديناه خصيصا للزبرة باش يتمرح ويعيش في ظروف جيده. حنا دابا غير في البدايه ونمشيو ايطاب ايطاب. خدينا الكاج، تاني حاجة جبنا واحد الشجيرات زويونين كما كتشوفوا، كيجي الشكل ديالهم جميل جدا. شجيرة اخرى حنا فيكسيناها هنا، هذه كتسمى مملكة الزبرة. وهنا خوتي غادي نديرو العشاش، غنديرو هنا 4 ديال العشاش. ها واحد ديجا، يكون هنا 2 ويكون هنا 3 4. وهنا فهاد لابارتي هادي غادي نديرو العشاش ديال الدوم، وهادوك ديال العشاش ديال الدوم فكرنا بهم. وهادي هي الخشبه اللي غتفيكسا لداخل باش يتحطوا فيها العشاش، وغيتفيكساو بالكول سبيسيال، حيت الزبرة كتبغي العش ديالها يكون فيكس. الا كان كيلعب كتخاف وما كتساهمش في التزاوج الكثير. كما شفتوا هنا العشيشات، هادو افكار بسيطه كنفكروا فيهم وكنحاولوا نبارطاجيهم معكم. هذا العشيش ديال الخشب عادي كيسوى 6 7 8 دراهم. دونك انا شنو زدت ليه، ماشي ابتكار ولكن باش الواحد يستافد وصافي. هاد اللعيبات هادو، هاد لي كروشي اللي كيتسموا كروشي ال، غنوريهم لكم هنا. هاد الكروشي ال كيتفيكسي هنا باش العش ديالي يكون ثابت جدا بحال هكا. دونك الفو كيدير العش ديالي كيبقى فيكس. هاد العشاش هادو اخوتي راه كيتباعوا بلا هاد اللعيبه هادي، كاين اللي فيها وكاين اللي ما فيهاش. المهم انا ما نزهرش شريتو بلا ديك اللعيبه، ولكن حبا للابتكار هاد العويدات هادو من جناهم. غادي نوريكم هاد العويدات من جناهم. هادوك العويدات اصلا، هادوك العويدات غنصايبو بهم تويشيات اخرين زويونين. ها شنو صايبت بهم، هذا راه حيت فيكسيتو في الورق قبل، مازال غنقيه وغنوريه لكم. تويشيات زويونين باش مصايبين بالعود. هذاك العود من جنة. هذوك العويدات ديال السوشي، مين كتاكل السوشي كيشيطوا لك دوك العويدات، ديرهم في جيبك. حنا كناكلو بالفورشيط ولا بالمعلقه ولا بيدينا. هذوك العويدات كيشيطوا، كتصايب بهم التويشيات، وهادو كيشيطوها هما. هادو غنخرجو بهم شاجب. هادي العده، منشارون، طرنوفيسون، ملعقاتون. ضروري هاد العجب هذا ضروري. هاد العشيش هذا غنختارع به شي اختراع مكاينش. دونك هذا هو كما قلنا هنا الكاج ديالنا. حنا مازال خدامين فيه، مازال غادي نصايبو دي زاكسيسوار ونشريو دي زاكسيسوار. المهم هاد العش هذا راه فيه الباب الكبير. هاد الكاج يا ربي فيه الباب الكبير، وفيه حتى الباب الصغير، وفيه هنا 4 البيبان ديال الماكله. فوالا هاد اللقطه هادي ديال الوكاله كتخليك تبتكر. يعني ملي كتشوف الوكاله كيفاش واقفه كتخليك تبتكر. دونك من هي كتجي بحال هكا وكتجي فيكس. فوالا هنا فين طاحت علينا الفكره ديال سطريو قريو. دونك هذه هي مملكه الزبرة الجديده ان شاء الله. حنا شرينا شي فريخات ديال الزبرة، واحد 2 جويجات. دونك حنا ضروري من غنبغيو نطلقوهم في المملكه، و جو بونس غنطلقهم قبل ما تكمل المملكه. داكشي
باش تا هما يعيشوا مع الطقوس ديال لا كونستركسيون ديال المملكه. دونك هنا نتوما كما كتشوفوا مملكه جميله جدا جدا جدا. هذه البدايه، باقي كاع ما درنا لي زاكسيسوار. حنا كنختاروا ليهم تويشيات وقافات زوينين، هذا نقيوهم نحيدو منهم هاد الورقه هذه اللي فيكسيت عليها. دونك انت ملي كتبغي تقاد فرش وريقه، حط العويدات، بوانتي الكولا سبيسيال، ومن يدير باش تحيد الا جيتي تحيد الورقه على غفله غادي تحل. دونك غتصفي الماء باش الورقه تذوب وتحيدها بحال هكا. دونك عاد باش تدقي. دونك خوتي هذه هي المملكه ديالنا، اسبر تعجبكم. وانتوما خوتي المملكه، وهذا راه كيجي مع هاد اللعيبات هاد الوقافات. ولكن انا حبذا غندير لهم وقافات ديال القصب. بغيت كلشي يكون ناتورال صوف هاد الكاج هذا اللي لا غالبا. كنت باغي نصايبهم كاج بالخشب، ولكن من جيت نشوف الخشب السكولات ديالو غليظ، يعني البودر اللي غيوقف عليهم غليظ، وتا ديك الشبكه اللي كتباع اللي غدورها على الكاج الشبكه شويه بلديه. دونك قلنا نديرو هاد الكاج هذا. المهم الفريخات دابا راهم ناعسين، ما بغيناش نصورهم دابا في هاد الليل، ولكن ضروري غادي نديرو فيديو ديال اطلاق الزبرة في المملكه ان شاء الله. هاد العشيش هذا غادي يفرخوا لينا فيه العشيش. حنا درنا بحساب الحلال والسدان ديال روزمون. هنا الا جينا نفيكسيو بحال هكا العشيش، دونك هنا غتبقى عندي لامان باش نحل نشوف شنو واقع. دونك انا غادي نختار دابا من هاد اللعيبات اللي شاطوا ليا هنا، هاد اللعيبات هادو غنختار تويشيه باش نحلو هذا، باش نحلو ونطلو. وانا علاش فكرت في هاد اللعيبات هاد الكروشيات هادو، باش حتى حبذا لو بغيتي تحيد القفص تحيد هذا العشيش فاسيلمون. ها العشيش ضربت ليلة تقدر تنقيه ليهم. هادشي اللي كاين. المهم فيديوهات جايين ان شاء الله، نشوفوا الماكله ونشوفوا التويشيات ديال الزبرق من اجل التكاثر السريع. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.